جنوب إفريقيا تعاكس المغرب وتؤازر البوليساريو في مجلس الأمن. إصرار متواصل تبديه جنوب إفريقيا على معاكسة المصالح المغربية داخل المنتظم الدولي، حيث جددت دعمها لعصابة البوليساريو، ضاربة موعدا للدبلوماسية المغربية داخل أروقة مجلس الأمن خلال شهر يناير المقبل، بعد إعلانها دعمها للعصابة طيلة فترة عضويتها داخل مجلس الأمن. الخارجية الجنوب إفريقية أصدرت بيانا أشارت فيه إلى مساندتها للعصابة وترحيبها بالمفاوضات الرباعية التي احتضنت جنيف، داعية الأطراف إلى إظهار إرادة تساعد على بناء مناخ الحوار. وزادت قرار العودة إلى طاولة المفاوضات خلال الربع الأول من السنة المقبلة إيجابي. وأضافت الخارجية في بيان لها أن جنوب إفريقيا مرتاحة لتمكن أطراف الصراع من اللقاء، وتتمنى أن يتم التوصل إلى حل عادل ومقبول من كلا الطرفين، بما يضمن تقرير مصير شعب الصحراء الغربية على حد تعبير المصدر، الذي احتفظ بمصطلحات ومفاهيم منحازة إلى الطرح الانفصالي. وفي هذا السياق يرى كريم عيش الباحث في العلوم السياسية أنه يبدو أن العالم خال من المشاكل والحروب حتى تجعل وزيرة الخارجية لجنوب إفريقيا من تقرير شعب جبهة البوليساريو الوهمي حصان معركتها المقبلة مع دخول بلادها كعضو غير دائم لمجلس الأمن سنة 2019-2020. وأضاف عيش في تصريح لجريدة إسبريس أنه هذا يحصل على الرغم من جهود الدبلوماسية المغربية من أجل تطبيع العلاقات مع هذا البلد عبر لقاء لقائدي البلدين قصد إعادة بناء الثقة ومنح البلدين فرصة أكبر ومتنفس حقيقي يمكن من تجاوز الحقد الغير مبرر لجنوب إفريقيا على الوحدة الترابية. وأوضح عضو مركز الرباط للدراسات الاستراتيجية أن جنوب إفريقيا تركت كل الصراعات الإفريقية المجاورة لها ومشاكل الملاحة في الجنوب الغربي للمحيط الهندي في إطار صراع الصين والهند في الفضاءات البحرية، وكذا انتشار القواعد والجزر الصينية الاصطناعية وملف الفساد الذي ينخر مؤسسة الرئاسة وتصفية آثار العنصرية وتوالي هجمات المجموعة الإرهابية لتلتفت في تحرك نحو تندوف بتوافق تام مع المصالح الجزائرية والتي تشكل معها حلفا يقسم القارة. وأردف عيش أن ما يحدث يبين ضعف المقاربة الدبلوماسية المغربية في احتواء هذا العداء، ويحتم التشاور مع بقية الأعضاء الدائمين وغير الدائمين بمجلس الأمن لتقزيم دور جنوب إفريقيا ووضعها في مكانها الصحيح وضبط عقارب ساعة مجلس الأمن على زمن المبعوث الأممي الشخصي، وتذكير هذا البلد بضرورة الرقي بممارسته السياسية والدبلوماسية إلى مستوى مقبول عود الأدبيات البائدة والمفاهيم المغلوطة. مستشار ترامب يشعر بخيبة أمل كبيرة من عدم حل نزاع الصحراء. على الرغم من إقرار الوفود الأربعة المشاركة في مباحثات جنيف حول الوضع في صحراء بأن مخرجات المائدة المستديرة التي أدارها المبعوث الأممي هورست كولر وجمع حولها الأطراف المتنازعة كانت إيجابية، فإن جون بولتون مستشار الأمن القومي الأمريكي ذكر بأنه يشعر بخيبة أمل كبيرة بسبب عدم حل نزاع الصحراء الذي هو نزاع طويل الأمد. وقال مستشار الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إنه يشعر بخيبة أمل كبيرة من حقيقة أن الصراع في الصحراء لم يتم حله بعد مرور أزيد من 40 سنة على اندلاع المشكلة، محذرا في إجابته عن أسئلة الصحفيين مساء الخميس من أن الولايات المتحدة ستطلب إنهاء مهمات قوات حفظ السلام التابعة للأمم المتحدة في إفريقيا كونها لا تجلب السلام الدائم. وأضاف ما يسمى برجل مهمات صعبة في إدارة ترامب وهو يجيب عن أسئلة وسائل إعلام على هامش مشاركته في مركز بحثي في واشنطن حيث طرح استراتيجية إدارة الرئيس دونالد ترامب الجديدة بخصوص إفريقيا. أود أن أرى حلا في الصحراء، وزاد أود أن يجد هذا النزاع طريقا إلى الحل إذا تمكنت الأطراف من الاتفاق على طريق للمضي قدما. وقال بولتون لدى عرضه الاستراتيجية الجديدة لإدارة ترامب للقارة الإفريقية إنه ستتم إعادة النظر في المساعدات الاقتصادية لضمان الحصول على نتائج في وقت يريد فيه ترامب أن يخفض بشكل كبير موارد الميزانية المخصصة للدبلوماسية. وخاطب بولتون الذي يوصف بأنه من المحافظين الجدد الصحفيين الحاضرين قائلا
قائلا: أيها السيدات والسادة، 27 سنة من نشر قوات حفظ السلام هذه، 27 سنة وما زال هناك مشكل، كيف يمكن أن نبرر ذلك؟ قبل أن يزيد: أنا أحترم ما سماه بالشعب الصحراوي، ولدي احترام كبير لحكومة وشعب المغرب والجزائر، لكن أليس هناك طريقة لحل المشكل؟ تعجب بولتون بإحباط شديد. وتأتي خرجة بولتون الذي سبق له أن عمل سفيرا للولايات المتحدة لدى الأمم المتحدة في الفترة ما بين 2005 و2006 كعضو معين من قبل الرئيس جورج بوش، على بعد أيام قليلة من انتهاء محادثات جنيف التي ترعاها الأمم المتحدة بشأن الصحراء قبل أسبوع دون إحراز تقدم. لكن مبعوث الأمم المتحدة هورست كولر قال إن جميع الأطراف اتفقت على الاجتماع مجددا في مطلع 2019، وفشلت جهود الأمم المتحدة مرارا في التوصل إلى تسوية بشأن الصحراء. وعلى مدى أزيد من 27 سنة حاولت بعثة المينورس وعدد من مبعوث الأمم المتحدة إلى الصحراء التوسط لإيجاد حل لهذا النزاع طويل الأمد، والذي يؤثر على العلاقات المغربية الجزائرية، في حين تركت موريتانيا النزاع جانبا. واستمرت جبهة البوليزاريو في محاربة المغرب إلى أن توصلت الأمم المتحدة إلى اتفاق لوقف إطلاق النار عام 91 ومعروف أن موقف الإدارة الأمريكية من النزاع في الصحراء تشوبه ضبابية، خاصة في ظل وجود مستشار الأمن القومي الأمريكي جون بولتون الذي كان سفيرا للولايات المتحدة، وهو معروف بحرصه على تقليص حجم بعثات الأمم المتحدة لحفظ السلام. والآن وجود بولتون في البيت الأبيض جدد شهيته على ما يبدو ليس فقط لإغلاق بعثات الأمم المتحدة طويلة الأمد مثل مينورسو، بل يبدو أنه سيلعب دورا كبيرا بالتأكيد. يقول مصدر دبلوماسي مضيفا: كانت هناك بالفعل قوة دافعة من قبل الولايات المتحدة تحت قيادة السفيرة نيكي هالي، ولكن منذ أن أصبح بولتون مستشارا للأمن القومي فإن الأمور اشتدت أكثر. هددت مرتزقة البوليزاريو الانفصالية مسار محادثات جنيف بعد الضربة التي تلقتها من قبل لجنة التجارة الخارجية بالبرلمان الأوروبي التي صادقت على اتفاق الصيد البحري مع المغرب، والذي يشمل منتجات الأقاليم الجنوبية للمملكة. وحذرت المرتزقة من أن مصادقة لجنة التجارة الخارجية بالبرلمان الأوروبي على اتفاقية التجارة مع المغرب التي تشمل الصحراء تهدد الجهود التي يقوم بها مبعوث الأمم المتحدة هورست كولر حسب زعمها، وتخطيطه لمائدة مستديرة جديدة بجنيف العام المقبل. وهاجمت المرتزقة توقيع الاتفاق، وأشارت في بيان لها إلى أن عواقب هذا التصويت تتجاوز كثيرا القضايا التجارية، مضيفة أن هذا القرار يتوقع أن يهدد المفاوضات التي يقودها المبعوث الأممي. أول زيارة لوزير جزائري للمغرب بعد دعوة الرباط لحوار مباشر لحل الخلافات. أنهت الجزائر قرارا سياسيا بشأن خفض تمثيلها في المحافل والأنشطة والاجتماعات الإقليمية والدولية التي تعقد في المغرب. كان قد اتخذ في دجنبر 2013 على خلفية ما تسميه اعتداء على مبنى القنصلية الجزائرية في مدينة الدار البيضاء. ونشر وزير الداخلية نور الدين بدوي صورا له في أعمال مؤتمر الهجرة الذي نظمته الأمم المتحدة في مراكش، وقال إنه يمثل في هذا المؤتمر الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة، وهذه أول زيارة لوزير جزائري إلى المغرب منذ دعت الرباط جارتها إلى حوار مباشر لإنهاء خلافاتهما. وقال الناشط الجزائري وليد بالكبير المقيم في مدينة وجدة المغربية التي تقع على الحدود بين البلدين إن مشاركة وزير الداخلية الجزائري في اجتماع مراكش يمثل إشارة سياسية مهمة على صعيد تطبيع العلاقات بين الجزائر والمغرب، حتى وإن كان الأمر يتعلق بمؤتمر أممي. وكانت الجزائر قد أعلنت في 9 من دجنبر 2013 عن قرارها خفض تمثيل الجزائر في كل الاجتماعات الرسمية متعددة الأطراف التي ستعقد مستقبلا في المغرب، على خلفية الاعتداء غير القابل للتسامح على قنصلية الدار البيضاء وتدنيس العلم الجزائري في نهاية أكتوبر 2013، وردا على إصدار القضاء المغربي ما سمته حكما هزيلا بغرامة مالية بقيمة 20 أورو ضد المتورطين في الاعتداء على قنصلية الجزائر.
الجزائر. ولم يشارك بعدها أي وزير أو مسؤول جزائري رفيع في أي من الاجتماعات والمؤتمرات الإقليمية والدولية التي عقدت في المغرب، وكانت الحكومة الجزائرية تكتفي بإرسال ممثلين أقل مستوى. ومن شأن مشاركة وزير الداخلية وإنهاء قرار خفض التمثيل السياسي في الاجتماعات المنعقدة في المغرب أن يعزز خطوات التقارب والتفاهم الجزائري المغربي بعد سنوات من الفتور والقطيعة السياسية بين البلدين، بعد إعلان المغرب رغبته في تطبيع علاقته مع الجزائر عبر الدعوة التي وجهها الملك محمد السادس إلى الجزائر لبدء حوار مباشر ووضع آلية سياسية مشتركة لحل الخلافات. وردت الجزائر على ذلك بشكل غير مباشر، حيث دعت إلى عقد الاجتماع 35 لمجلس وزراء خارجية دول الاتحاد المغاربي، ووافقت كل من ليبيا وتونس وموريتانيا على المقترح. وقال الأمين العام للاتحاد المغاربي الجمعة الطيب البكوش إن المغرب هو العضو الوحيد الذي لم يرد بعد على دعوة الاجتماع. أعزائي المشاهدين، تشرفنا بزيارتكم لقناتنا، فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر التسجيل وتفعيل الجرس وكذلك الإعجاب بالفيديو. شكرا لكم.